الانتقام بحال الا كتشرب السم وكتسنى شي حد اخر يموت. ولا بد اننا كبشر فيتحسينا في شي وقيته من حياتنا بالرغبه في الانتقام، واحد الاحساس خايب كيجي المهم نتيجه ديال الظلم ولا الحقره، عكس الغضب اللي تقدر تعصب في شي وقيته وتنعل الشيطان وتبدل ساعه بأخرى. الانتقام يقدر يطول معاك، احساس اللي كيخليك توجد باش تاخذ الثأر وترجع الصرف للشخص اللي سبب لك الاذى. هاد التيماتيك هي اللي غادي يخصص ليها المخرج الكوري تشانغ ووك بارك 3 ديال الافلام من 2002 حتى ل 2005: Sympathy for Mr. Vengeance, Old Boy و Lady Vengeance. الا كنتو غادي تتفرجوا في فيلم واحد كوري في حياتكم، انا شخصيا كنصحكم بالفيلم اللي غادي نهضروا عليه اليوم واللي هو Old Boy. ولكن قبل ما نزيدو ولحقاش النوم مهم، اليوم هذا البودكاست سبونسوريزي من طرف المطلة بيكندورف، البراند اللي كتوفر لكم الاهم باش تنعسوا مزيان وكتستعمل تكنولوجيا المانيه وكتقترح عليكم مطلة واحد وبثمن مناسب. الاشا كيدار اونلاين والليفريزون في اقل من 24 ساعه في الجهه ديال الدار البيضاء. 60 يوم ديال التيست ساتيسفي و رومبورسي. سيروا على الموقع bekendorf.ma bekendorff.ma وبروفيتوا من 15% ديال التخفيض على الكوموند ديالكم باستعمال الكود سوليما XBKDF، وتبعوا الكونت انستغرام ديالهم @lematla.bekendorf. القصه غادي نعاودها لكم بلا ما نحرق لكم الفيلم. الشخصيه الرئيسيه اودايتسو غادي تختطف وغادي يدوز 15 عام محبوس في بيت بحال ديال شي اوتيل. 15 عام وهو ما عارفش علاش محبوس، 15 عام وهو ما عارفش باللي غادي يبقى في هذاك البيت 15 عام. يعني في ديك الوقيته يقدر يسحبوا بالله عمرو غادي يخرج، باش يحسب السنوات اللي كدوز كيطاطويهم في اللحم ديالو. 15 عام وهو كيطرح على راسو جوج ديال الاسئله: شكون وعلاش. نهار غادي تطلق غادي يولي عنده غرض واحد في الحياه، هي انه يلقى الجواب ديال هذوك الجوج ديال الاسئله اللي حلل فيهم حتى طاب. الى السؤال الاول غادي يلقى الجواب ديالو دغيا، وهنا غادي نكتشفوا وو جينغلي العقل المدبر ديال عمليه الاختطاف. المهم دري باين عادي، باينه بلا لاباس عليه، ولكن زعما اودايتسو فاش شافو ما عرفوش ولا ما بقاش عاقل عليه. وجينغلي هو اللي بغى يبين راسو لاودايتسو، لحقاش بالنسبه ليه ما حد اودايتسو مازال ما لقاش الجواب ديال علاش. هذاك راه ضمانه للحياه ديالو، عمرو ما غادي يقدر يقتلو حتى يجاوب على داك السؤال. دابا اراني السؤال ديال علاش، السؤال اللي باش يجاوب عليه اودايتسو غادي يحتاج يرجع في الماضي ديالو ويكتشف بان كلمه صغيره اللي خرجت من فمه واللي هو نساها هي اللي جعلات وو جينغلي يخصص حياته كامله باش يحطمه. حبه ديال الرمله ولا حجره بجوجهم كيغرقوا بحال بحال. هاد الاداء اللي تثبت فيه كلمه قالت وكبرات ولات اشاعه ما نقدرش نقولها لكم لان عليها طالع الفيلم كامل. وكما قلت في الاول خاصني نعاود لكم القصه بلا ما نحرق لكم الفيلم. المهم هو ان هذيك 15 عام ديال الحبس غادي تبان لا علاقه مع شنو موجد ليه وو جينغلي. كاينين بزاف ديال الامور الرمزيه اللي غادي يتطرق لها المخرج تشانغ ووك بارك في هذا الفيلم، بحال المعنى الحقيقي ديال الحريه لا ليبرتي. الا كان اودايتسو تحبس بزز عليه لمده ديال 15 عام، راه نهار تطلق السراح ديالو ماشي ولا بدا ولا حر. الحريه ديال الجسم ديالو ماشي هي كل شيء. الحبس اللي ولا عايش فيه هو الحبس ديال الاحساس بالانتقام، واحد الاحساس اللي ما كيخليش الواحد حر في التصرفات ديالو. يعني الحبس ديالو ولا كبر ولكن كيبقى حبس. نقدروا نديروا واحد المقاربه هنا مع الثور في الكوريدا اللي من بعد ما كيعصبوه كيخرج جاهل لدرجه ان القوه ديالو كحيوان اللي هي من طبيعتها كبر من ديال بنادم ما كتبقى تصلح لوالو. كيولي الزيف حمر اللي كيوهم واحد الهدف هو اللي كيجمع التركيز والطاقه الكامله ديال الثور. اذا هذاك الافونتاج فيزيك كيولي نقطه ضعف. سؤال واحد اخر اللي كيطرحوا الفيلم هو في هذه القصه شكون الفيكتيم؟ واش اودايتسو اللي تحرم من الحريه ديالو لمده 15 عام، ولا وو جينغلي اللي اصلا عايش حياته كامله غير للانتقام؟ كمتفرج كنتبعوا القصه ديال اودايتسو، يعني التعاطف ديالنا كيكون معاه، ولكن الا خدينا الوقت ورجعنا شي خطيوات للور
يمكن تبان لينا حقيقه واحده اخرى. وجين اللي كيبان لينا بحال شخص غني في الفيلم وما خاصو حتى خير، يعني عنده كاع الرموز ديال السعاده اللي كتبغي يوهمها لينا المجتمع، هو في الواقع محبوس لمده اطول من الفيكتيم ديالو اودايتسو. الحبس ديالو ماشي فيزيك، الحبس ديالو صعب من اي نوع ديال العذاب. الحبس ديالو هو الانتقام، واحد الحبس اللي كيعطيك الوهم ديال انك كتحكم في المصير ديالك، ولكن المصير ديالك متعلق بواحد الشخص اللي باغي ليه الاذى اكثر من اي حاجه في حياتك. يعني هذاك الشخص كيولي الاوبسيشن ديالك. السؤال الاخير اللي كيطرق ليه الفيلم اولد بوي هو اشنو كاين من بعد الانتقام. واش اللي انتقم يقدر يرجع للحياه ديالو هاني؟ واش الانتقام يقدر يجيب راحة البال؟ وجينغلي ومن بعد ما حقق الهدف ديالو كيقول دابا على من غادي نبقى عايش انا؟ نهار سالت الخطه ديالو وتنشوا بهذيك الساتيسفاكشن ديال الفوز، عاد جاه الاحساس بالفراغ. ضحك والدنيا غادي تضحك معاك، ولا بكي وغادي تبكي بوحدك. هاد الفيلم تخلينا نشوفوا هاد الجوج ديال الشخصيات بحال الا متحكمين في المصير ديالهم، ولكن في الحقيقه بجوجهم فيكتيم. شكرا لكم، ونتلاقاو الاسبوع الجاي في حلقه جديده ديال سوليما بودكاست.